Bonsoir. Je me présente, je suis Mohamed Hilal, 23 ans, artiste slammer, parmi les pionniers de cet art ici au Maroc. Pour les gens qui ne savent pas ce que ça veut dire le mot slam, ben, c'est un art oratoire qui est apparu aux États-Unis. Après, il s'est popularisé en France exactement en 2006 pour venir ici au Maroc. Alors pour moi, je fais du slam en Darija, en arabe dialectal, et vous allez découvrir le slam par la suite. Il faut savoir que j'étais, avant de faire le slam, j'étais un rappeur. Donc j'écrivais mes textes, bien sûr, en Darija depuis 2006. C'est à partir de 2011 que j'ai choisi de continuer ma carrière artistique en tant que slammer. Pour ce soir, je vais vous faire un mélange de slam qui parlera de, bien sûr, la politique, la religion, qui est notre religion, l'islam, et qui parlera de mon vécu, de notre vécu à tous et à toutes, et qui finira par une histoire amoureuse. Je commence. Merci. Salam alaikum. مرحبا بكم في البلاد. اسمع ودي ما تعاود ودعي على الله تقاد. كيقول علينا مسلمين ودي نجارينا في الدم. داكشي علاش صف على البار في الليل وجوع مع خويا في الفجر. كيقولوا عندنا التقوى عندنا الحشمه في بلادنا عندنا الحياة. عندنا بنات الليل واللي فرقعنا مسلم باللحيه كاع ما استحيا. ودخل الجام بلغتو حنايا مساكن تسنينا بركتو. واكلا ودرك كمارتو. لغلا عليك مسكين الفتوى عندنا كدوز بخيزو. سلام كبير شيخنا الحنين اللي عور ولدو منين جاي بوسو. اللي بغى يربح العام طويل حنا فاس دارونا لا طو غيفيل. بالحق عندنا الناس كتموت في وسط الجبال عندنا شباب كتلوح راسها في البحار. وقولوا العام زين. وقولوا العام زين. كلو خنزو بنين. الشعب شبعان في كرشو ما بقى لنا غير موازين. بالحق يا السويكان وما خرجت نهار في براير 20. عندي الثقه في الله وفي اللي حاكمينا ما غنديرش ما دارو فقير حيت انا ماشي فقير. داكشي علاش الزياده ما ضرتنيش حيت راسي صغير. انا السياسه ما تفهماتليش فعمري 23 والروح باقا كطلع وتهبط. باقي عاقل نهار طحت ما خفتش حيت كاع الناس كتغلط كتبل كتحبط كتلف كتشد الارض كدير في قلب الله الحمد لله مرحمته كاع ما تقنط. الا طحتي فاش غتقبض الا طلعتي راك غتهبط. طول الزمان ولا قصار الشمس من الشرق راه غتغرب. لكن تي بعيد زيد قرب سمع بلا ما تستغرب. اه واحد من الناس وحاني الراس حيت خايف نتعذب ما كنسب ما كنكذب. واللي بغى العوين كنمدلو يدي. واخا الزمان صعاب واخا والو الصحاب انا ديما راسم الضحكة على خدي. كيواتيني حيت كلبس قدي. كيواتيني كتب الله في قلبي. برقا وسيلو ليكم حياتي كتبتها بيدي. كنقضي كنعدي حياتي عايشة وحدي. ما كاينش اللي يوقف جنبي ما كاينش اللي يشد بيدي. بالحق عندي الله مزير حزامي مشمر على كمامي داير حلمي قدامي وباقي هنا. وباقا الدنيا في عيني فلو عيني بجوج تسدو كاع ما كنشوف الضو. اللي فات مات نسى الماضي وشوف اللي جاي بعدو. وخا بزاف ما قدو البيبان في وجهم تسدو. خدم دراعك صاحبي اللي جا في طريقك هدو. صاحبي اللي كان كيقول لي صاحبي صاحبي اليوم اللي عدو. الناس اللي كانت بلاصهم في القلب بيني وبينهم بعدو. البنات ما دازو في حياتي بزاف دازو في حياتي غير جوج. الاولى مهمتي والثانية البنت اللي كنت كنبغي. الاولى عطاتني كلشي والثانية خلاتني وحدي. الاولى ليها بدراعي غنخدم باش تكون كيما بغاتني حاجة وشان. الثانية مشات ونسات. بالحق ربي عطاني ما حسان. خسارة كنت غير كنحلم تبعت قلبي ونسيت العقل نسيت باللي من طبيعة الانسان الغدر يحكم عليك بالمظهر. ربي عطيني شويه من الصبر اللي عطيتي سيدنا ايوب شحال مسكين قصى وصبر وقصته بقات عايشه حتى اليوم. محال تدوم العشره بين جوج في الحرام الدراما والغرام والوالدين ما فراسهم خبار. بالحق غتدوم العشره بين جوج في المعقول ما عندك فيها ما تقول حيت دازوا علي الدعدول. محال تدوم محال ندوم حتى انا. كلها وطريقه كلها وحياته. بالحق ربي عنده جامعنا مغيفنا عرفنا في الدنيا حنا. بزاف كيديروا الحرام وقال لك طمعين في الجنه غير الله يعفو عليا وعليكم كاملين تلفين غفلين غنبقاو هاد الحاله التالين باقي عاقل.
قالت لي هلال بغيت نهضر ما بقيتش كنبغي كما كنت. هلال خاصك تصبر. ما لقيت ما نقولو دوما ما عرفتش كي دار نزلو. غتولي كتبغي كتبدل هلال معليش غنصبرو. داكشي اللي كان واخا ما كان من والو انا كنتسنى شي نهار تبدل بالحق. ما كان من داكشي والو. هي كتبعد وانا كنتعلق وكنتقرب. البنت اللي كانت كتقول لي كنبغيك في الاخر ولات كتهرب. القصه سالات ونتمنيت تكون عمرها بدات. البنت نسات وتناسات وفي الطريق اللي اختارت مشات. بزاف اللي قالوا هلال نسى لما تبكيش. كون كانت كتبغيك بصح ثق بيا ما غتخليكش. عندكم الحق غنسى حيت ربي عطاني بنت اخرى. هذيك كانت قصه ودازت والله ما غتعاود مره اخرى. Merci.